هذا la chaîne اللي راكم تشوفوا فيه في ولاية ولاد جلال، هذا على السميد، عنده نهارين. هذا la chaîne نهارين على جال السميد. هذا la chaîne اللي راكم تشوفوا فيه في ولاية ولاد جلال، هذا على السميد، عنده نهارين. هذا la chaîne نهارين على جال السميد. اليأس اللي كان موجود عند الجزائريات والجزائريين، يعني حتى اللي كان متفائل كان يائس. اليوم اصبح اقتصاد الجزائر هو الاقتصاد الثالث في العالم، وما جاش هكاك. عنده نهارين. هذا la chaîne نهارين على جال السميد.